كما كيبان لكم هنايا هذا ماك، اي ماك 21 بوس كور دو ديو. الخدمة ديال الحلان ديال الماك تقريبا كتشابه فيما بيناتها. ديما كاينة كارت ميري هنايا تابعة لافيشاج وشي، وكاينة لاليمونطاسيون اللي كتكون فيها هاد العلامة، ديسك دور، الويفي، بلوتوث، كاميرا، لي زونتين ديال الويفي، ليكتور دي في دي الخاص بالماك كيبانلك فيه هاد العلامة ديال ابل، لي فونتيلاتور كيكونو في هاد المستويات، كتكون ديما فونتيلاتور وحدة هنايا كتبرد هاد المستوى اللي هنايا، منو ديسك دور منو كلشي. لاكارت غرافيك هاهي كاينة هنا مخبية هنا في هاد البلاصة هي، والبروسيسور كما كيبان لكم. شاهدوا معايا الفيديو الى الاخير باش تعرفوا كيفاش تحلوا هادشي كامل. غنبداو نحلو ليكتور ديسك دور، نخليه فبلاصتو بعدا ما نديرو ليه باش نمسحوه، ما نمسح فيه حتى حاجه. نمسحو لاليمونطاسيون حيت فيها شويه الغبره، ملي كتغبر لاليمونطاسيون اوتوماتيكمون كتبدا تسخن لي كومبوزون ديالها. هنايا هاد الشهاده اللي كاينه هنايا الرادياتور كيبدا كيتغبر كيحبس، مكيخليش لا ديسيباسيون ديال لير دوز مزيان، يؤدي عند لي كومبوزون يكونوا كيسخنوا بزاف، فيهم لي كوندونساتور لي تيريستور ترانزستور كلشي كامل كبير هوت طونسيون، سكيفي كيسخنوا كيخسروك ليكرون، بعد كتولي ليكرون عندك كحله. الوغ اوتوماتيكمون حنا هادشي كامل غنحاولو ننظفوه وغنحلوه بشويه بشويه. ديما الفيسات رد معاهم البال، لي كابل فين كاينين. من المستحسن خود فيديو مصور باش تعرف بالضبط كل حاجه اللي جبدتيها. مع لابيتود مع التجربه غتولي حافظ كل حاجه فين هي بلاصتها، كيفاش التركيب ديالها، غتولي عندك هادشي بحال ان جو دونفون، بحال اللعب ديال الدراري الصغار. المهم كملوا دابا معنا الى الاخر. سالا لك مأمورية ديال الخدمة، حاول دير ان شيما بحال هكا ها باليد قريب، دير فيه المعلومات كاملين، حط فيه مثلا تي اش تي تي في هي هادي، اليمونطاسيون هي هادي، باور كتبوا عليها باور حداها، الوغ باور اش دي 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 في دي، تلقى فان رايت ها هي، مادر بورد هي هادي مادر بورد، هنايا تلقى فان دو، فان تروا هي هاد الصغيرة هي هادي. الوغ ملي كتاخد عبارات كاملين كتحاول لي فيس مثلا كمبتدئ، لي فيس كل فيس جبتيه تشوف شحال لو نومبر ديالو، شحال من عدد واحد جبتي، واحد جوج ثلاثة أربعة، تكتب هنايا نيميرو نمبر فور بيس، كات بيس ربعة ديال البراغي، تحطهم واحد جوج وتكمل ثلاثة أربعة وتبدا غادي هكذا. كل حاجة جبتي منها شحال من فيس كتحسبو تحطو هنايا، هادي فيها جوج تو هنايا، هادي فيها فور، هادي فيها فور، هادي فيها فور، هادي فيها تو، فيها تو، كارت ما فيها واحد جوج. الوغ تنحيدهم كاملين نشوفو شحال يكونوا فيها خمسة. الوغ باش مكان كتشوف العدد كل حاجة كتعقل شحال العدد خدتي منها باش ما تنساش وتخلي شي فيس تكون شريط. اوكي هذه طريقة سهلة باش تعرف كل وحدة شحال خدتي منها من الفيس. المونطاسيون شحال موسخة، شوف كلشي خصو يتمسح، كلشي خصو يتمسح، ديرو كله دير بانسو مسحو، كلشي خصو يتمسح. شوف الدنيا هنا كي دايرة، حاول فيغ تخي اتونسيون متبقايش لداخل. الوغ شو غبر هادشي
باش تحطو هاد البلاصة تكون غير موصلة. شوف كما كتشوفو دابا تبع الشيمة، حيدت هذا مسحتو. دابا دزت للجهة اخرى فيها دي في دي. ها هي، شوف الغبرة، شوف الغبرة، شي خصو تمسح، تنيطوايي كلشي. شوف الغبرة داخل الفونتيلاتور كي دايرة. شتي هاد الفونتيلاتور بحال هكا مغبرة، راه كدير مشاكل كبيرة. هاد الغبرة بحال هكا راه كدير مشاكل كبيرة. شتي الغبرة لي كاين هنا كتسد لايغاسيون. شوف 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 الغبرة دابا هادي راه كتخرج على الماتريال. مرات ديرها ماتونوس، ديرها تمسحها. ليكتور كيدير. هاد الغبرة كتخرج على ليكتور ديال الدي في دي، وخاصة ديال الماك كتخرج عليهم في ساعة. شتي الغبرة، هاد الشي كلشي عرفتيني خصو يتحيد. كلشي هادشي غنحيدوه وعاود نركبوه ونديرو لاباط تيرميك كما درنا في الفيديوهات اللي فاتو. نديروها اليوم هنايا، نديروها في الفي جي ا او الجي بي يو، ونديروها في البروسيسور سي بي يو. فوالا ضروري هادشي خصو يدار، واحسن ديرو قبل ما يفوت الحال، حيت كيخرج على كارت ميموار، يخرج على كارت جرافيك كتسخن، يخرج لك على شحال من حاجة. فهمتيني غدوز ساعتين 3 كاع كاع تحل البيسي وتعاود تسدو وتخدم به مزيان، احسن لك ما تبقى خدام بيه واحد النهار يطفالك متعرفش شنو الديفو اللي كاين. هو شي حاجه بسيطه، غير تلقى الغبره بحال هكا حابسه الفونتيلاتور ما كدورش مزيان ولا خانقاها، كتولي نتايا مصيد في بيسي كامل. فوالا يعني ديما رد البنات التفاحه. لكم هالكارت ملي جبدناها، هذا كور ديو تا هو نفس العملية. غادي نشدو ونغسلو نمسحو هاد البلايص كاملين، نحيدو الغبرة. شوف الغبرة كاينة بزاف، هانت الغبرة هي هنا. نمسحو هادشي كامل، نحيدو هاد لي رادياتور نمسحوهم، نيطوايو كلشي ونديرو البرودوي ديالنا. ها هو حاطينو هنايا باش نيطوا هاد الفونتيلاتور تا هي الوسطانية اللي كتغرد الفونتيلاتور، كتبرد الديسك دير. فوالا هاد الفونتيلاتور هي غنحيدوها. شوف الغبرة كاين هنا، شوف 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 شي غبرة. شوف هاي جبدنا هذا من بلاصتها شو كيدير. شوف شوف شو الدنيا هنا كيدير. شتو كلشي موسخ. باقي عندها هاد الفونتيلاتور هي غنحيدوها، عندها فيز ديالها هنايا نحيدوه، كتبقى كتقلع من بلاصتها. صافي هادشي اللي كاين. بالنسبة للكارت مير هي هنايا حالينها كما قلنا، غادي نصاوبوها جاية ان شاء الله. لكم هالكارت ملي جبدناها، هذا كور ديو تا هو نفس العملية. غادي نشدو ونغسلو نمسحو هاد البلايص كاملين، نحيدو الغبرة. شوف الغبرة كاينة بزاف، هانت الغبرة هي هنا. نمسحو هادشي كامل، نحيدو هاد لي رادياتور نمسحوهم، نيطوايو كلشي ونديرو البرودوي ديالنا. ها هو حاطينو هنايا باش نيطوا هاد الفونتيلاتور تا هي الوسطانية اللي كتغرد الفونتيلاتور، كتبرد الديسك دير. فوالا هاد الفونتيلاتور هي غنحيدوها. شوف الغبرة كاين هنا، شوف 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 شي غبرة. ما كيبان لكم مشكل ديما هو باين. شوف الغبرة فين داخلة. شوف و بات تيرميك ها هي شا تحج راس. شوف هنا شا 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 مبقاش نشفات تحج راس، مبقاش فيها المادة اللزيجة، مبقاش رطبة، خص تكون رطبة. غنسالي من البروسيسور
وندوزو من بعد الجي بي يو الكارت غرافيك. نقينا دابا يا بروسيسور البلاصة فين غنديرو النحاس والمبرد ديالو، عفوا غنديرو برودوي بهاد الطريقة، نحلو ونديرو هنايا في الوسط، ونديرو في الجوانب بحال هكا. فوالا الكمية كافية. ودابا غنسدو وغنحاولو ندوزو للجي بي يو. دابا حيدنا الجي بي يو ديال الايماك، ها هي هنايا، هي هادي اكسترن. دابا كنعاودو ليها في لاباط تيرميك دايرة كما كيبان ليكم. هادي الشيبسات حتى هي غنديرو ليها لاباط تيرميك، كتبان ليا نشفات، والأحسن باش تبقى ديما مزيانة. ولي غادياتور ديما كنمسحوهم من الداخل ديالهم باش متبقاش مغبرة من الداخل. دابا مزيان ركبنا كلشي بلاصتو. الجي بي يو هادي انتيغري وهادي اكسترن، كاين انفيديا وكاين وقيلا انتل اش دي و بروسيسور. دابا الكارت مير سالينا منها مسحناها ودرنا ليها لاباط تيرميك. دابا اللي باقي ان شاء الله غندوزو لي فونتيلو تما نمسحوهم. فوالا كما كيبان ليكم دابا ولاو نقايا. الوغ شي هادي هي دازت، لقينا هادي الشي كيدايره شوف كيمسخه حتى هي نلقيوها، ومن بعد نجمعو هادشي كامل نرجعو البيسي نديرو ليه امارش. شوفو دابا هاد التركيبة هو هنايا مزيان، لي فونتيلو مسروحين نقايا، غادي كنركبو فيه بشوية بشوية. كارت ملي بغيت تركبو أحسن ركبوه وهو واقف بحال هكا، و حطيو مع لي زومبلاسمون ديال الميموار يكونو راكبين مزيان البلايص ديالهم. en même temps comme repère شوفو تا لي يو اس بي هنايا يكونو راكبين مزيان. فوالا بغيت غنبدا نركبو لي كابل. فوالا هادشي اللي كاين. كتشوفو دابا هاد التركيبة هو هنايا مزيان، لي فونتيلو مسروحين نقايا، غادي كنركبو فيه بشوية بشوية. كارت ملي بغيت تركبو أحسن ركبوه وهو واقف بحال هكا، و حطيو مع لي زومبلاسمون ديال الميموار يكونو راكبين مزيان البلايص ديالهم. en même temps comme repère شوفو تا لي يو اس بي هنايا يكونو راكبين مزيان. فوالا بغيت غنبدا نركبو لي كابل. فوالا هادشي اللي كاين. ايوا دابا يا قبل ما تسد ديما قبل ما تسد دير ليكرون شوف لي فونتيلو واش مزيانين، واش كلشي صامارش، دير امارش بحال هكا عادي. غتسمع الصوت ديال الديماراج ديال السيستيم، ايوا غتعرف ان كلشي مزيان. نعاود نطفيوه بالبوطون باش تسمعو ديماراج. اذا كانت الميموار ما راكباش مزيان ولا شي حاجه غيعطيك ان بيب سكيفي مي كيديماري عادي بحال هكا. كتسمع هاد الصوت عرفوا ان كلشي لي كومبوزون كلشي غادي مزيان الحمد لله في امان الله. الوغ دابا غنكمل ان شاء الله. باقا ليا ليكرون نركبها نمسحها، نمسح الزراير ديالها راه محطوط عليه. بعد بقيت غنكمل كلشي ان شاء الله ونبدا خدام البيسي نقي امارش. تقريبا المده الزمنيه ديال الشي كياخد راه تقريبا جهد ساعه ونص ساعتين باش دير خدمه نقيه ومتقطع حتى حاجه، ما تخسر حتى حاجه، ما تهرس حتى حاجه. فوالا وردوا البال هاد لي كومبوزون كلهم اللي كاينين هنايا
الميكا راه كربون بلاستيك، يعني حساسين بزاف، راه ورقت عليهم راه كيتهرسو، راه ماشي فليكسيبل، تورقت عليهم جامع يتهرسوك. هذه هي النصيحة نقدر نقول لك ديما، هذه الاليمونطاسيون رد الباب راه فيها هوت طونسيون. ايوا هادشي اللي كاين. فوالا. يديه كيخدام، شوف بحال خدام ميكانيسيان، شاف الدنيا راه مسخة بزاف، شي كان خصو يتنقى. دابا كيما كيبان ليكم ركبنا ليكرون، غادي نشعلو بيسي ونشوفو. درنا الضو، شعلو. هادشي هي السخونية، شتي لا شالور ملي كيسخن كيولي بحال هكا. يعني ديما ديرو هاد الخدمة لي وريتكم في الفيديو، غتاخد ليكم شوية الوقت، ولكن ما تبقاش عندكم هاد ليكرون بحال هكا، ما تبقاش ليكم هاد المشكل. دابا باش نحل هاد المشكل خصني نحل ليكرون كل الجاجة، سي تخي ريسكي باش تحل تمسحها، لا ما نخليها بحال هكا خدام بها. بيسي راه خدام دابا مزيان بخير. هادشي اللي كاين. دابا غادي نرجعو الدجاجة لبلاصتها. فوالا. دابا هو كلشي مزيان، سي راه كبر عندنا ميموار، نركبو بلاصتها، اي سي فيني.